الله الرحمن من عين يحيى. طب ليش سموه مسحب؟ تعال بسم الله، ما عندنا نار، شايف؟ كرمال هيك فروج المسحب، اذا ما كان على اصوله عمي مو فروج مسحب. انا عندي هون فروجتين، بسم الله الرحمن الرحيم، نقعهم من امبارح بالخل، اهم شيء الخل، وبصل وبردقان واي بهارات خشنه عندك فيك تنزلها. شوف شلون بصير معكم ابيض مثل الثلج، والخل، الله على الريحة. والله العظيم يا شباب اول ما فتحت الكيس الريحة فاحت، يعني ريحه طيبة. اول شيء بدنا نصفي هذا الفروج، خلونا نجهز التبله. زيت نباتي نص كاسه، بسم الله. هذا خل ابيض ربع كاسه، 3 معالق لبن او زبادي بالمصري، بالبندوره، دبس بندورة ما بعرف شو بتقولوا له، معلقتين، بس فليفله، بسم الله خشنه، زين توم كبار، بسم الله، برتقال هذا، ليمون اصفر، معلقه كركم، بسم الله، معلقه زنجبيل، معلقه ونص كزبره يابسة. بصل بودره حطيته من ساعتين صار قالب بودره، والله العظيم صار قالب، قالب بصل بودره. بابريكا معلقه، معلقه كاري، معلقه هيل مطحونه تكون كبيرة، بدنا نص معلقه قرفه لانه القرفه بتعطي طعمها ونكهه قوية، فلفل اسود، فلفل ابيض نص معلقه بنص معلقه، معلقتين ملح، خلطهم كلهم مع بعض، بسم الله. وهيك صاروا معنا جاهزين. على الريحة، جت الريحة كثير حلوة. بدي خلي هلا ربعهم مشان الخضرة تبع بكره، بسم الله. هيك تقريبا بيكون تمام، وبنضغطها مزبوط ونحتفظ فيها بالبراد. نزل فوقه الصوص اللي عملناه، بسم الله. شوفوا لي اللون انتو كيف لون التتبيله. بابا شو عم نسوي؟ نساوي فروجه. بدنا ندعكم مزبوط، بدنا نعمل لهم مساج، يعني مساج تحت الايدين، كله بده يتعبى كله، ما تترك لي فيه ولا ميلي، جوا برا، دلك يا معلم. جيبوا من هي التتبيله هيك وحطوا بقلبها مزبوط. هلا بدنا نجلتنها ونتركها لبكرة بالبراد، كل ما طولت بتكون افضل. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا 12 ساعة طالعنا الفروج، الخضرة عندي جاهزة. الخضرة لازم تكون خشنة، يعني البندورة أنا ما راح فرمها، البصل ما راح فرمه، الفطر هذا ما راح فرمه، الثوم ما راح فرمه، يلي أنا بدي فرمه هو الجزر. الثوم أحلى شيء نسوي أكثر شيء مع. شايفين الجزر؟ فيك تحطها مثل ما هي بهالطريقة هاي. والعالم تسوي الثوم. يا الله شو بتكذبي. البطاطا فيك تحطها هيك، تعملها هيك مثل ما هي. وبالنسبة لل بسم الله الرحمن الرحيم كمان تكون بهذا الشكل. رح فرمهم كلهم سوا كرمال نجهزهم ونتبلهم مع بعض. wow شوفوا الألوان، حطوا لي صلع النبي. حلوة الألوان، علي الحلال حلوة الألوان. شايفين شباب البطاطا؟ هاي هي الثوم مثل ما هو، الجزر، الفليفلة خضراء، فليفلة حمراء، فليفلة مشكلة، وبندورة. ولكم شغلة فوفو أكلت من هدول شي 10 فوفو. بسم الله. بلا انت. هلا هذا الصوص اللي تبلنا فيه امبارح. لا وخليت بسم الله وحدة لا. هذا الصوص يلي امبارح خليناه، بدنا نحرك هي الخضرة كلها بهذا الشكل. بسم الله الرحمن الرحيم. بهذا الشكل في مديناهم بالصينية. ريحة حلوة والله، الريحة حلوة. ايه والله. مديناهم بالصينية، بدنا نحط الفروج. بسم الله. عندي الصينية، عندي مشكلة بالصينية انه صغيرة شوي. اوه wow wow، بسم الله الرحمن الرحيم. يحيى فضي لي كاسة المي بابا. بأمرك. فضي ما كاس. تقول ما اي ما ساعد بشيء. ايه فضي لي كاسة المي هون، وبنحط كاس مي اكيد. ها. إيه. حط مكعبات زبدة هون، هذا بدال الزيت. بسم الله، هاي بيعطيها طراوة للفروج. بابا. عرفت من مثل مين يعذبني؟ مين عم يعذبك؟ اخواتي كلهم. كل اخواتك عم يعذبوكي؟ ايه. لا حول ولا قوة الا بالله. هلا بدي العلك ابوهم. ايه؟ شايفين معسناها هيك، كبرناها شوي، وهلا بدنا نحط لها القصدير. ورق زبدة، فرن شغال فوق وتحت على درجة حرارة 200. بنحط الصينية تحت نص ساعة، بنطفي، بنشيل القصدير مشان نحمر الوش فوق. بسم الله. للأمانة صار له ساعة بالفرن. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله، شو هالمنظر. هذا الصوص نفس الصوص اللي عملنا فيه فروج، بس انا زدته دبس بندورة مشان يعطي لون احمر شوي. لاحظوا لي هون شلون العظم، شايفين العظم زاحط. شو بدي اعمل هلا؟ بدي اخفف شوي من هذا الصوص وادهن الصوص الاحمر. ندهن وش الفروج ونحطه بالفرن لتأمر من فوق. هو الفروج منتهي والله. اخ يا شباب لو تشموا الريحة. هلا 10 دقائق بالفرن ليتأمر من فوق بس. هذا الحكي اللي عليه. بسم الله الرحمن. من عين يحيى. شو صار؟ من عينك. بسم والله الله. من عيني يلا ولا شيء. معلش بسيطة. شايف المنظر؟ المنظر الرائع. طب ليش سموه مسحب؟ تعال بسم الله، مع انه نار. شايف؟ كرمال هيك مسحبة. شفت؟ نشوف البطاطا اول شيء، الجزر، الفطر، البصل، فخذ فروق. والله العظيم بس حطيتها لحالها راحت هي والله. وشفتوا انتم بسم الله الرحمن. ما قطعت من الطرف الثاني، هي انقطعت. بطاطا شايف خالصة، الجزر منتهي، كله منتهي. الفروج، الفروج رايح، فصلت لحالها. اي والله. في ناس بتقلي انه انت ما بتطعم اولادك. يا شباب هذا الاكل كله لإلي ولاولادي، يعني مو معقول لاولادي قبل لإلي، بس مو معقول نحن نقعد يعني هلا اقعد انا والاولاد اللي بناكل. يعني انا بصور لكم فيديو وبعدين نتعشى كلياتنا سوا. بسم الله بكريم الثوم يا معلم. الله الله يا بابا. شلون؟ والله شلون؟ نشيل هي العظمة منيح ما اكلناها. هاي اسمها دبوس. دبوس. شي على الاول. وحياة الله النكهة خرافية. صحة وهنا يا بابا. خرافية. صحة وهنا يا بابا. يا عيون بابا. بابا والله سخنة لسه. سخنة. روح يا بي روح. نعمل لها هيك يا يحيى. والله تستاهل 1,000,000 like. شو يا قلبك يا رب. شباب اذا وصلت لهون like، comment جميل، وصلوا على سيدنا محمد. 1000 like. يسلم لي قلبك انت. ايه شوف البصل هذا اطيب منه ما في. صحتين يا بي.